السيناريو اللي هحكيهولكوا ده بيتكرر معايا كتير في عيادة النوم، عشان كده قررت اعمل لكم عنه فيديو. بتدخل الام ومعاها ابنها الصغير من 4 ل 8 سنين بالكتير. الشكوى ايه؟ الطفل مؤخرا بقى عصبي، مش مركز، واستيعابه قل. حتى المدرسين في المدرسة ملاحظين ان هو بعد ما كان متفوق درجاته قلت. لفت على كذا تخصص، محدش قدر يفسر لها التغير اللي حصل مؤخرا لابنها حصل ليه. وفي الاخر قالوا لها اتحولي على عيادة النوم، وسؤالها وفي علاقة بين الشكوى دي وعيادة النوم؟ ده اللي هنتكلم فيه النهارده. اهلا بيكم في فيديو جديد. الام اللي بتيجي تشتكي ان ابنها عنده تأخر دراسي وبتسأل ايه العلاقة بين الشكوى دي وعيادة النوم، بتبقى بتوصف الشكوى وانا براقب الطفل. الطفل عادة بيبقى فاتح بقه عشان ياخد نفسه، ولما اسألها هو فاتح بقه ليه تقول لي اصلا عنده اللحمية. اللحمية هي الحلقة المفقودة او كلمة السر اللي بتربط التأخر الدراسي وعيادة النوم. اللحمية موجودة خلف الأنف، وهي مع اللوز اللي موجودة في الحلق مسؤولين عن مناعة الجزء العلوي من الجهاز التنفسي. بيكبروا لما يحصل التهاب. الالتهاب ده ممكن يبقى بسبب ميكروب أو حساسية أو حتى لمجرد التعرض المزمن لدخان السجاير. والمفروض إن لما الالتهاب يختفي يرجعوا يصغروا تاني، بس أحيانا الالتهاب يختفي وهم يصغروا ببطء، يعني يجي على البني آدم فترة مفيش التهاب بس اللوز واللحمية لسه كبار. مخ الطفل بينمو أثناء النوم، والخلايا العصبية بتجدد نفسها وتستعيد نشاطها أثناء النوم، بشرط إن النوم يبقى متواصل. وكمان الخلايا العصبية دي بتبقى حساسة جدا لمستوى الأكسجين في الدم. لما بيحصل تضخم في اللحمية واللوز بيحصل ضيق في مجرى التنفس وانسداد في الأنف، فالطفل بيضطر إن هو يفتح بقه عشان ياخد نفسه. لما ينام الضيق ده بيزيد أكتر، فالطفل يبدأ يشخر وهو نايم. هذا الضيق لو زاد عن حد معين بقى كمية الهواء اللي داخله مجرى التنفس أقل من احتياج جسم الطفل، يحصل نقص في الأكسجين والطفل نايم. لما الأكسجين يقل المخ يصحى، ويتكرر الموضوع ده كذا مرة أثناء النوم. معنى كده إن نوم الطفل ده هيبقى متقطع. معنى كده إن ده هيأثر على نمو المخ وعلى الذاكرة والذكاء والاستيعاب، وهيظهر كمان في صورة تغيرات سلوكية على الطفل بالنهار. طيب امتى أشك إن ابني عنده نقص في الأكسجين وهو نايم؟ في مجموعة أعراض لازم أخد بالي منها عشان أقدر أتأكد إذا كان ابني عنده نقص في الأكسجين ولا لا. الشخير في حد ذاته هو دليل إن مجرى التنفس ضيق أثناء النوم، لكن مش بالضرورة إن يصحبه نقص في الأكسجين. في مجموعة أعراض تانية ممكن تظهر على الطفل وهو نايم وهو صاحي، ممكن تقولي إن في احتمال إن يبقى الشخير ده يصحبه نقص في الأكسجين. بالليل الطفل بيشخر وفاتح بقه، والأم بتلاحظ إن هو بيتحرك كتير، نومه مش هادي، وكمان بيبقى نايم ومادد رقبته لورا قوي كده عشان يعرف ياخد نفسه، وكل شوية يصحى يا إما لوحده من غير سبب أو عشان يكح أو كأن فيه حصلت له خنقة أو شرقة. وفي بعض الأطفال لما يبقى اللحمية واللوز كبار ممكن يحصل لهم تبول لا إرادي. الأعراض دي لو لفتت نظر الأم ما بتقلقهاش، اللي بيقلقها الأعراض النهارية. الطفل بيبقى عصبي، مش مركز، بيتحرك كتير، عنده فرط حركة وتشتت في الانتباه، استيعابه بيقل، وده بينعكس على درجاته وتحصيله في المدرسة. كمان ممكن يشتكي من صداع، من انه عايز ينام على طول، ومزاجه بيبقى سيء، اي حد يكلمه ممكن يعيط. ودي الاعراض اللي ممكن تقلق الام وتخليها تدور ايه اللي حصل لابنها مؤخرا عمل التغير ده. طيب اذا شكيت ان ابني عنده نقص في الأكسجين أثناء النوم أعمل إيه؟ مفروض على طول أتوجه لعيادة دكتور الأطفال أو الأنف والأذن. هيقيم الطفل ويشوف هل حجم اللحمية واللوز يتناسب مع الشكوى اللي الأم بتوصفها، وممكن يا إما يحولوه على عيادة النوم أو يطلبوا مباشرة دراسة نوم. دراسة نوم ده الفحص الرئيسي في طب النوم. بنبقى عايزين نشوف الطفل وهو نايم، وأثناء النوم بنسجل له الشخير
وبنسجل له الأكسجين طول الليل. إذا ثبت إن الشخير ده يصحبه نقص في الأكسجين كده اتأكدنا من التشخيص. طيب يا ترى إيه العلاج؟ معظم الأطفال اللوز واللحمية عندهم بيقلوا مع الوقت، بياخدوا حوالي من 8 ل 12 أسبوع عشان يصغروا في الحجم. فدكتور الأنف والأذن وده قراره هيقيم الحالة ويقول إذا كان الطفل محتاج إن هو يستنى على ما اللوز واللحمية يصغروا لوحدهم ولا لازم نتدخل. في بعض الأطفال دكتور الأنف والأذن ممكن يقرر إن احنا نشيل اللحمية واللوز أو على الأقل اللحمية، خصوصا لما يبقى الطفل عنده نقص شديد في الأكسجين أثناء النوم، أو يكون الطفل عنده مشكلة طبية تانية ما تستحملش نقص الأكسجين، زي الأطفال اللي عندهم ضعف في عضلة القلب. نقص الأكسجين هيشكل خطر على عضلة القلب. والأطفال اللي عندهم كهرباء زايدة في المخ وبيدخلوا في تشنجات، نقص الأكسجين ممكن يسبب نوبات من التشنجات. في هذه الحالة مش هنستنى لما اللوز واللحمية يصغروا لوحدهم، ممكن نتدخل ونشيلهم. طيب هل لما الاقي ابني بيشخر المفروض أقلق؟ لا، المفروض اخد بالي. الشخير في حد ذاته مش علامة خطيرة، إنما لو يصحبه الأعراض الأخرى خصوصا الأعراض النهارية الموجودة بشكل مستمر وواضح، كده ممكن نشك إن العيان عنده شخير مع نقص في الأكسجين أثناء النوم، وفي هذه الحالة لازم نتوجه للطبيب بسرعة. يا رب الفيديو يكون مفيد. هستنى تعليقاتكم، اكتبوا لي رأيكم في الفيديو، وعايزيني أكلمكم عن إيه تاني بما يخص طب النوم، ونتقابل قريب في فيديو جديد. السلام عليكم.